صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسقي حياتي قرآن رحمن رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسقي حياتي قرآن لله لله يعفو عملي لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم والرضوان رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسقي حياتي قرآن يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل لمحمد عن جبريل لرب العرش تجليل للعالم والإنسان تكبير تكبير للحافظ وهو كبير وأداء العين كريم يحمل فجر الليل للتلاوة والرضوان رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسقي حياتي قرآن الله الله اللهم اجمعنا بكتابك وارفعنا واجعله لنا نسنا وهدنا بدنيا رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسقي حياتي قرآن رحمن يا رحمن رحمن يا رحمن رحمن يا رحمن محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن نذر بن كنانة بن هزيمة بن مدركة بن إلياس بن مدر بن نزار بن ناد بن عدنان رحمة الله عليهم أجمعين رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن